السلام عليكم حبيباتي، واش حوالكم؟ واش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وكامل مهنيين وكامل فرحانين وكامل بصحة وعافيه. انا راني بخير، راني مليحة الحمد لله يا ربي. قولوا لي عميراتي كيفاش فوتوا رمضان؟ كاش تعب كاش شقه؟ على بالي بلي كامل تعبنا وكامل شقينا في هذا رمضان، وكامل نعرفوا انه رمضان يجي خطره في العام، يعني داير كيما الضيف، بالخف يجي وبالخف يروح، ما نحسولوش كامل. يبقى لازم نشقى ولازم نتعبوا ولازم نرحبوا به ولازم نوجبوا. وكما راكم تشوفوا عميراتي بالخف صمنا، بالخف فاتت هذيك 30 يوم وبالخف جا العيد. كما راكم تشوفوا عميراتي la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم بزاف بزاف الشباب راح ن partager فيه معكم كل حاجة، كل حاجة تخص العيد، يعني راح ن partager فيه معكم كامل les modèles اللي خدمناهم في العيد، راح ن partager فيه معكم المشتريات تاوعي، الصبيحه تاع العيد، كل حاجة. وقبل ما نبدا la vidéo تاعي ما ننساش الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونرحب بكامل المشتركات تاوعي القدام والجدد. نقول لكم مرحبا بكم في قناتكم، قناة مطبخ وتدابير اكرام. شرفتوني ونورتوني. كما راكم تشوفوا عفوا عميراتي، راح نوري لكم كامل يعني les modèles اللي خدمناهم في هذا العيد 2024. يعني كما راكم تشوفوا عميراتي ما كناش خدمنا يعني quantité كبير الله يبارك كيما العوام اللي فاتوا، mais نبغوا نوعو، يعني ماشي موديل واحد، mais هذاك يعني les modèles، و les modèles كي يكونوا بزاف ومتنوعين يكونوا بزاف بزاف شابين، surtout صبيحة العيد. يعني كي تنوعوا هذاك le plat تحطوا كامل شوية شوية من الكاطو، يعني راح تعرفوا باللي صح c'est vraiment يعني سوفريتو على هذاك الكاطو. كيما راكم تشوفوا كنا خدمنا السابلي، هي normalement بعجينه واحدة كيما شفتوا، رجعنا نقتصدوا بالبزاف، يعني بعجينه وحده رانا نخدموا منها بزاف تاع les modèles. par exemple ال sablé كنا خدمنا سابلي هذاك ال simple تاع المعجون، و même temps sablé au chocolat، و même sablé au chocolat درنا فيه deux modèles، هذاك موديل يعني زوقناه بالجوز، وموديل درنا له هذاك transfert تاع عيد مبارك. صنعنا البقلاوه كما راكم تشوفوا، الله يجعل ايامكم كامل تكون بقلاوه وحلوه ومعسله الله الله. وثاني خدمنا التشارك العريان، التشارك المسكر، الطابع ال sec يعني ما فيش هذيك الصبيغه مع الطابع اللي فيه الصبيغه، العرايش كما راكم تشوفوا هذا deux modèles، المشوك، المقروض ثاني كانت امي دارتو ربي يحفظها وربي يخليها لنا ان شاء الله. يعني بزاف بزاف تاع les modèles دوك تشوفوهم في la vidéo، يعني بزاف تاع les modèles، mais كي نولو نشوفوا انه ال quantité تاعهم ماهيش كامل بزاف، يعني حاجة قليله. وهنا كيما راكم تشوفوا ثاني خدمنا les cigares مفخسين من داخل بالكاوكاو، وهذه les fonds de tarte اللي راكم تشوفوا فيهم، يعني حاجة قليله كيما راكم تشوفوا. يعني la boîte اللي نفتحها فيها quantité قليله والحمد لله يا ربي، يعني نحمدو ربي ونشكره غير على الصحة. هذا مكن يعني من تكون عندنا صحتنا نقدروا نديروا كل حاجة. بعد ما كملت يعني كامل les modèles تاع الكاطو، يعني هذه ليلة العيد وريت لكم يعني كامل واش صنعنا. بعد ما كملتو كامل درتو في les boîtes تاعو وخبيتو على جهة هكا باش ما يبسلكمش. وهنا بغيت ن partager معاكم ولا بغيت نوري لكم هذو les plats اللي راكم تشوفوا فيهم، يعني عجبوني بالبزاف. ما شوفوا اليدين تاعهم جايين في ال doré هكا، تقدروا ديروا فيهم الكاطو، تقدروا ديروا فيهم التمر، يعني بزاف شابين. انا هذا اللي راكم تشوفوا فيه خليته spécial التمر، يعني بزاف بزاف شباب. والاخرين يعني شريت زوج كيف كيف جايين transparents، يدين تاعهم شوفي كي ذهبيين بزاف شابين، خليتهم للكاطو هكا ندير واحد من وواحد من، والوسطاني ندير فيه التمر. ومن بعد يعني راح تشوفوا ال préparation تاع الكاطو فيهم كيفاش تجي. وهنا جيت باش ن partager معاكم يعني واش شريت للعيد. اول حاجة كنت شريت هذا ال sac اللي راكم تشوفوا فيه شانيل، بزاف بزاف عجبني، بزاف بزاف شباب، يعني جاي 200 والداخل جاي كبير، يعني تقدروا ديروا فيه واش تبغوا. كما كامل نعرفوا حنا البنات نرفدوا معنا ال parfum، déodorant، نرفدوا lingettes، نرفدوا chargeur، نرفدوا kit main، نرفدو هكا par exemple علك ولا هكا، يعني اي حاجة يعني تخصنا من الخصوصيات ولا كم تعرفوا. eh ben لازم يكون ال sac ما ولا ال sac هذا اللي راكم تشوفوا فيه يكون شوية واسع هكا باش نقدروا كامل ندو واش نحتاجو. وثاني كنت زدت معاه moncassin في la couleur noire على حساب ال sac، يعني la couleur noire كانت بزاف بزاف خاصتني. و même si que عندي sac في ال noir، mais اكم تعرفوا كامل البنه تاع العيد وحدها، نبغوا كل حاجة من ساسنا لراسنا نبغوها تكون جديدة. يعني مازالت فينا عادة هذيك تاع كيما كنا دراري صغار حوايجنا نشروهم ونخلوهم حذا ريساننا، يعني نخلوهم حذانا والصباح نوضو نلبسوهم. surtout العيد تاع السنة جا بزاف بزاف شباب وجات فيه هذيك البنه. كما راكم تشوفوا حبيباتي كنت زدت هذا ال moncassin اللي راكم تشوفوا فيه، يعني بزاف بزاف شباب وبزاف عجبني، كنت شريته صراحة الدقيقة التالية. كما راكم تشوفوا la couleur جبتو كيف كيف مع ال sac، بزاف بزاف عجبني. و même رجحت بزاف نسيبورتي les mocassins على هذا par exemple ballerines ولا les sandales ولا، رجحت بزاف نسيبورتيه. و même si que la couleur noire كانت بزاف بزاف خاصتني. يعني انا صراحة عجبوني بالبزاف، وانتم قولوا لي يعني في les commentaires واش شريتو، واش شريتو لوليداتكم، واش كان يعني ناقصكم، قولوا لي كامل في les commentaires واش شريتو للعيد، يعني هكا باش نتقاسموا مع بعضنا الفرحة. وثاني يعني مذاككم تعرفوني نعطيكم هكا افكار وانتم ثاني تعطوني في les commentaires. وهنايا بالنسبة للحوايج تاع العيد كنت عيت انا واختي كيف كيف. دوك تشوفوا les robes اللي كنتنا شريناهم، يعني بزاف بزاف شابين مريحين، ال tissu تاعهم بزاف شباب وبارد، يعني مانيش رايحة كامل نندم عليهم. كنت شريت انا وياها les robes كيف كيف، ومن بعد مع التالي كام دقيقة تالي كنت زدت واحدة اخرى كانت بزاف عجبتني وثاني تاع عيد، يعني décidé ت هكا باش نلبسها deuxième jour تاع العيد. انا la couleur تاع اختي كنت كانت شريتها في الكروفيت، و la couleur تاعي كنت شريتها في ال beige، mais ال modèle كيف كيف وطوال ومريحين بزاف بزاف شابين، بزاف شابين، و même tissu تاعهم بزاف شباب وبارد. كنت شريتهم، كنا شريناهم من عند محل بيجاما دي زاد او جاي في Croix-Rouge. Normalement الناس اللي تكون في شلف ولا الناس اللي يعني اللي مشلف راهي تشوف في القناة تاعي normalement كامل تعرفوه، من عند بيجاما دي زاد. يعني عنده واحد les modèles وعنده واحد les robes بزاف بزاف شابين، surtout les modèles اللي جابوهم تاع العيد تاع السنة، يعني ما شاء الله ما عندي ما نقول فيهم. كيما راكم تشوفوا هذه تاعي. En même temps راني نوري لكم، يعني وريت لكم المشتريات اللي كنت شريتهم للعيد 2024. En même temps هنا مع الصباح كنت وجدتهم، يعني صورتهم هكا باش نوريه لكم. En même temps راني نوري لكم يعني باش انيرو لكم باش تشوفوهم. En même temps عفوا باش يعني وجدنا هكا حوايجنا باش نلبسوهم صبيحة العيد كما راكم تشوفوا. هذه كنت زدتها جاية في ال bleu وفيها هذوك يعني هذاك الشبح في جاي في الصدر في جاي في الكروفات، بزاف بزاف شابه هذه ثاني وطويلة عفوا، وال tissu تاعها بزاف بارد، يعني راح نستغلهم صراحة السنة روعه. وهذه مع الصباح اميراتي كما راكم تشوفوا كنت نوض الصباح رحت préparé ت قهوة حليب. الله الله عندنا 30 يوم ما شميناهاش، malgré que عمور فطور يعني في رمضان بزاف تاع العائلات يبغوا يشربوا قهوة حليب، mais القهوة قهوة وحليب تاع الفطور ولا تاع رمضان عفوا تاع العيد مع الصباح البنه تاعها وحدها صراحة. هذاك الحليب يفيض على جهة وهذيك القهوة تعبق. واش نقول لكم، هنا كنت ن préparer في الطابله هكا باش نستقهواو، كنت طيبت القهوة والحليب على جهة، عمرتهم في les thermos وجدت سنيوه. وهنا جيت ن préparer ال gâteau كما قلت لكم، هذوك les plats اللي كنت partagé تهم معاكم كل واحد وبوش عمرته. هنا كنت زدت واحد اخر كان عندي la couleur مش كيف كيف، يعني ماهوش transparent جاي في ال vert، mais اليدين تاعو جاي في ال doré على حسب les plats اللي كنت وريته لكم. واحد درت فيه les modèles تاع الصابلي، واحد درت فيه العرايش، وواحد درت فيه يعني les modèles تاع ال goût chocolat. وهذا التالي قاع ال doré اللي وريته لكم، كنت كما قلت لكم كنت درت فيه التمر، وريت لكم هذاك التمر ثاني. ماهوش le même modèle هذا تاع التمر، mais بزاف شباب. الحبيبة جاية كبيرة. وهذيك ال bonbonnière كنت عمرتها حلوة، راكم تعرفوا دراري صغار صباحة العيد يدخلوا يخرجوا، راكم تعرفوا يعني ناطولهم. كنت عمرتها وحطيتها ثاني فوق الطابله، حاجة حلوة. الله يحلي ايامكم ويخليها كامل حلوة، اللهم امين يا رب العالمين. وهنا جيت باش نقول لكم صحة عيدكم حبيباتي، صحة عيدكم اميراتي، كل عام وانتم بخير، تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله، والعقوبة للعام الجاي. يعني اللي راهم حيين كامل نقدموا لهم تهنئة، نقول لهم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. واللي ماتوا ربي يرحمهم وربي يغفر لهم وربي يجعلهم من اهل الجنة ان شاء الله، يعني عيدهم في الجنة، اللهم امين يا رب العالمين. راكم تعرفون يعني à chaque fois راني نقول لكم يعني في la vidéo بالمناسبة، يعني ابي ربي يرحمه، كنا مع الحشيه، كنا رحنا المقبرة زرناه، ربي يرحمه وربي يرحم كامل الموتى ويجعلهم من اهل الجنة ان شاء الله يا رب العالمين. هنا اميرتي بعد ما وجدت كامل، préparé ت الطابله وسط قهوينا وكامل، هنا بغيت ن préparer هذيك la boîte اللي ندوها معانا عند جداتي تاع الكاطو، كنت وجدتها وحطيتها de côté. هنا كنت ديت quelques photos انا واختي يعني بالحوايج تاعنا، وكنت وريت لكم. وهنا ثاني بنت اختي كنت صورتها صبيحة العيد. يعني صراحة عميرتي ال journée تاع نهار العيد فاتت بزاف بزاف شابة وفاتت حلوة روعة. واش نقول لكم، صح العيد تاع السنة صح حسيت له فات بزاف بزاف شباب، surtout ثاني رمضان فوتناه في ال climat هكا باردة، يعني ما حسيناش كامل بهذاك التعب. وسبحان الله يعني ربي سبحانه يعطيك واحد القوة باش توقف، سبحان الخالق، يعني حاجة من عند ربي سبحانه. هذا هو la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم حبيباتي، كنت partagé ت معاكم من كل حاجة شوية، وكنت partagé ت معاكم ال journée تاعي تاع نهار العيد كامل كيفاش فاتت. ان شاء الله برك تكون نال اعجابكم، ما تنسونيش بال j'aime، ما تنسونيش ب commentaire شباب كيما نتوما. وهنا ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في روحكم وتهلاو في صحتكم بالبزاف. نتلاقاو في فيديو جديد، نتلاقاو في vlog جديد، نقولها لكم ونعاودها لكم. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله، والعقوبة للعام الجاي. مع السلامة.